مرحبا أصدقائي. إذا اليوم غندخلو لواحد ليكول جديدة من بعد ما شفنا ليكول كلاسيك. ليكول كلاسيك شفنا فيها لا تيوري دو لا فالور، شفنا فيها لا ديفيزيون دو ترافاي، شفنا فيها لا مان انفيزيبل، شفنا فيها لي لوا دو ديبوشي اكسيتيرا. دابا غندخلو ليكول نيو كلاسيك أو الكلاسيكيون الجدد. إذن l'école néoclassique marque une rupture dans l'évolution de la science économique. Donc l'école néoclassique ما غتبقاش كتعرف ليا لي سيونس ايكونوميك بنفس الطريقه اللي كانت كتعرفها ليا ليكول كلاسيك. اذا غادي نديرو قطيعه مع الافكار ديال ليكول كلاسيك. La science économique était jusqu'à là une science d'accumulation de la richesse. Il va devenir avec cette école la science de la gestion de la rareté. Donc la science économique, العلوم الاقتصادية، علم الاقتصاد قبل ما تجي ليكول كلاسيك كان عبارة عن علم ديال تجميع الثروة. يعني كندرسو كيفاش الثروة تتجمع، كيفاش كنحافظو على الثروة، كيفاش كيتم التوزيع ديالها، ياك. مع ليكول نيو كلاسيك، مع هاد ليكول اللي غادا تجي جديدة، هاد ليكول نيو كلاسيك، لا سيونس ايكونوميك ولا هو علم تدبير الندرة، لا غارتي. يعني ولينا كنشوفو دي بوزوان اللي هما إليميتي، احتياجات غير محدودة، ولكن عندنا دي مويان وعندنا ان بودجي وعندنا دي فاكتور دو برودكسيون اللي هما ليميتي، دي ريسورس ناتوريل اللي هما محدودين. الوغ كيفاش انا غادي نوفق ما بين هاد لي مويان اللي هما محدودين ولي بوزوان اللي غير محدودين باش نساتيسفي ليوتيليتي. وليوتيليتي غنشوفو هنايا يعني باش نصافي باش نبرودويزي بزاف، باش نحصل اعلى منفعه، باش نكونسومي اقصى ما يمكن. دونك هذه هي لا جيستيون دو لا غارتي، تدبير الندره. D'accord? Donc هنا مبقيناش كنهضروا على l'accumulation de la richesse. Donc c'est une école qui va intervenir la notion de l'utilité marginale. Donc هاد لي نيو كلاسيك هما اللي غيجيبوا لينا، يعني دابا الناس اللي تيقراو الايكونومي تيدعيو على هاد ليكول نيو كلاسيك لان هي اللي خرجت عليهم. ولينا تنستخدموا الماتيماتيك، ولينا تنستخدموا الاشتقاق، ولينا تنستخدموا المعادلات التفاضليه، ولينا تنستخدموا الاحتمالات، يعني بزاف ديال ولينا كنستخدموا لي ماتيماتيك بزاف، الرياضيات ولينا تنستخدموا لي فونكسيون الى غير ذلك. بفضل هاد ليكول نيو كلاسيك دخلت لينا واحد المفهوم ديال ليتيليتي مارجينال. ليتيليتي مارجينال هو مثلا مني انا تنستهلك واحد البرودوي تنحس بواحد المنفعه. مني تنزيد واحد البرودوي المنفعه التوتال ديالي تتزاد، ولكن هذاك البرودوي اللي زدت تيزيدني واحد المنفعه اقل من اللي جابني داك البرودوي الاولاني. مني كنزيد الثالث تيزيدني حتى هو واحد ليتيليتي توتال تتكبر، ولكن واحد ليتيليتي مارجينال، واحد المنفعه جانبيه اقل. هاد ليتيليتي مارجينال غتشوفوها في لا ميكرو ايكونومي. وباش تفهموها اكثر، بحال ملي تتكون فيك العطش وتتكون باغي تشرب شي كاس ديال الماء. دابا في الاول تيكون فيك العطش، ملي تشرب الجرمه الاولى تتحس بواحد المنفعه كبيره، يعني كتحس بالماء تيدخل لك الجسم ديالك، واو. ابري ملي تزيد الجرمه الثانيه سي بون، ولكن تتحس بواحد المنفعه ولكن قل من الجرمه الاولى. الجرمه الاولى كنتي محتاج لها اكثر. الثالثه الرابعه من حدك وانت كتزيد تشرب، وهذيك ليتيليتي مارجينال كتقل حتى توصل لواحد المرحله هذيك ليتيليتي مارجينال تتولي زيرو. يعني انت كتشبع، ما كتبقاش باغي تزيد الماء. داكوغ؟ من بعد كتولي ما كتبقاش يوتيليتي، كتولي مضره، كتولي داك الماء كيضرك الا فتي الزيرو. دونك هادشي غتقراو مزيان في ميكرو ايكونومي في اس 1 وفي اس 2. دونك هما اللي جابوا لنا هاد ليكول نيو كلاسيك، هي اللي جابت لنا هاد لا نوسيون ديوتيليتي مارجينال. Donc c'est pour cette raison que les auteurs néoclassiques s'appellent également les marginalistes. Donc عقلوا على هاد المعلومات، هادشي راه مهم. يعني تيجي واحد يسولكم، ولا كتسمع البروف تيدوي، ولا كتسمع لي مارجيناليست، ما كتعرف شكون هما هاد لي مارجيناليست. تو سامبلومون لي مارجيناليست هما الناس اللي كينتميو ليكول نيوكلاسيك، اللي كينتميو للمدرسه النيوكلاسيكيه. دونك حيت هما جابوا هذا المفهوم اللي هو اساسي ديال ليتيليتي مارجينال، هذا السبب علاش هما تيتسماو
هاد الكتاب اللي هما نيو كلاسيك تيتسماو لي مارجيناليست. دونك هادي عقلوا عليها. دونك لي زوتور نيو كلاسيك تيتسماو لي مارجيناليست. Donc, les idées néoclassiques sont nées simultanément et séparément aux alentours de 1870. Donc, هذه التواريخ تاهما مهمين تعقلوا عليهم. دونك الافكار ديال لي نيوكلاسيك بانوا في التزامن وبشكل متفرق حول 1870، يعني في الاخر ديال القرن 19. يعني في 1870 بدات هاد الافكار ديال لي زيدي نيوكلاسيك. دونك كيفاش بانت هاد ليكول نيوكلاسيك؟ مع 3 ديال الكتاب اللي هما اساسيين. اولا عندنا ويليام ستانلي جيفونز. هاد ويليام ستانلي جيفونز qui est un économiste anglais qui va constituer l'école de Cambridge. Donc مهمة هاد l'école de Cambridge. هادشي راه غيبقى تابعكم في ليكونومي مونيتير في بزاف د الحوايج. دونك عقلوا على هادشي مزيان. دونك ويليام ستانلي جيفنز هو مؤسس ليكول دو كامبريدج. هاد المعلومه عقلوا عليها. دونك شكون هو المؤسس ديال ليكول دو كامبريدج؟ هو ويليام ستانلي جيفنز، وهو اقتصادي انجليزي. دونك هذا الاول. دونك اول واحد من المؤسسين ديال ليكول نيو كلاسيك هو ويليام ستانلي جيفنز، هو اقتصادي انجليزي وغيأسس ليكول دو كامبريدج. مهمه هاد ليكول دو كامبريدج غيجي منها الفريد مارشال، غيقرا فيها حتى واقيلا حتى كينز من بعد. ما علينا. ليون فالغاس هذا تا هو مهم، غتشوفوه بزاف في لا ماكرو ايكونومي. ليون فالغاس اللي غيدوي على ليكيليبر جينيرال ديال تو لي مارشي اكسيتيرا. Donc Léon Valras est un économiste français qui va aller en Suisse où il va constituer une autre école, celle de Lausanne. Donc هذا من بين ثاني مؤسس ديال ليكول نيو كلاسيك هو ليون فالغاس، هو اقتصادي فرنسي. غيمشي لسويسرا وغيأسس واحد ليكول اخرى اللي هي ليكول دو لوزان. دونك ليون فالغاس. دونك والثالث اللي غيكون من بين المؤسسين ديال هاد ليكول نيو كلاسيك اللي هو كارل مينجر. c'est un économiste autrichien نمساوي، هو اقتصادي نمساوي qui va constituer l'école de Vienne ديال فيينا. دونك هادو هما 3 المؤسسين ديال ليكول نيو كلاسيك. عندنا ويليام ستانلي جيفنز، عندنا ليون فالغاس، عندنا كارل مينجر. دونك هادو هما المؤسسين ديال ليكول نيو كلاسيك. كما شفنا في ليكول كلاسيك المؤسسين ديالها هما ادم سميث، دافيد ريكاردو، روبرت مالثوس، دونك روبرت توما مالثوس، جون باشيسي. هنا في ليكول نيو كلاسيك عندنا ويليام ستانلي جيفنز، عندنا ليون فالغاس، وعندنا كارل مينجر. ويليام ستانلي جيفنز انجليزي غيأسس ليكول دو كامبريدج، ليون فالغاس فرنسي غيأسس ليكول دو لوزان في سويسرا، وكارل مينجر نمساوي غيأسس ليكول دو فيين. دونك كنتمنى تكونوا ضبطتوا هاد المعلومات هادي وفهمتوا شنو هو بان ليكول نيو كلاسيك قد هي ما بقاتش لا سيونس ديال ولات كتديفيني ليا السيونس على انها لا سيونس ايكونوميك، على انها لا جيستيون ديال لا غارتي. ما بقيناش كنهضروا على لاكيميلاسيون دو لا ريشيس، ودخلنا لا نوسيون ديال ليتيليتي مارجينال. ولي زوتور ديال كلاسيك تيتسماو لي مارجيناليست. اذا عقلوا على هاد المعلومات هادي.